يا مدري تدري بني تسأل عن الألوهية، أما البشر لا يعرفني ولو عني غيبية. أمي عندك داداني من ورد العبودية، أما ظروف الأخوان يسقيهم الحلو يبان وجه الحلو يبان وجه الربوبية. والحلو يشهد عليا، أنا في رياض الرحمن محبوب البشرية. والأصل مني روحاني، كنت قبل أنا في العبودية، ثم عدت لإخواني كما كنت في حرية. الكل حلو بال إلا وجه الحلو بال. لا تحسب عندك طراني بأسر البشرية، ما فيها معاني وزاد الروحانية. أراني ثم طارني وإلى بالخير، الكل حلو بالي زوج الكل حلو بالي. لكن الحق كازاني يصرك بصرك عالية، تراني ولا تراني يهمك غاد العالية. حديد البصر الإيماني نظرة صافية، لا كنت تدري سعدي واسماعيلي. الكل حلو إلا وجه تجي بصرك تفشاني النار النبوية، تجد الحق طاراني والملاك السماوية. هداني ربي هداني أعطاني نظرة صافية، عرفني نفسي وإيماني وما هي. قريب اسحبني واسمعي ليا، اسمع مني واحكي عني، لا ترضى نفسك عليا، لا ترك بالك ونادوني يعني نصرك عليا، لا تحسب انك تيزوني المكون والأكوان مظاهر الوحدانية تعود تعرف مني شدة عالية لا والله ما تنساني إلا هي الشيخ السيد حكمني معاه بحق وي. صاي روح روح روح. كل حفرت شهر من بعد Il n'est pas sérieux, hein. شفت عبد الحق لا سوء تفاهم برك. هو عبالي يا حقه. هو كان حاب اسمع اسمع، انا كي طول ما جاش عرفته باللي مشغول ما بالوش، parce que يبول يجي قبل الوقت. لا على بالو. لا ما على بالوش باللي جاي يقصر. المهم الله يعزك سعيد. يا خويا معنا خونا سعيد الله يبارك محمد تاعنا، عندنا خونا محمد تاعنا تاع الناس المالوف، محمد بالليل معروف. متشرفين الله يبارك ما شاء الله يا خويا، شرفتونا بحضوركم بارك الله فيكم. وراح يدي الفيديو ان شاء الله، واش رايك؟ نعم مش تكش سوق هراس انت؟ رحت سوق هراس رحت partout. واش رايك في القعدة تاع مالوف؟ بارك الله فيك والله. Il faut préserver ça. والله العظيم ربي يدومها. وهذيك تلقاها في la page تاع راديو عنابه تروح تشراها داها معاك. نتمنى لكم النجاح في العمل هذايا، وراكم تشجعوا في كما يقول الاخر في الفنانين في les chanteurs. ومن قاعدة مدار عبد الكريم، واش رايك؟ ربي يبارك ربي يبارك يا رشيد يا خويا، شرفتونا بحضوركم. ربي يبارك فيك. عبد الكريم عنده la famille تاعو نعرفها في عين حجل. الله يبارك. في les bords du désert حدا بوسعاده وروح. الله يبارك، عائلة كبيرة كبيرة. فاميلة كبيرة، فاميلة تاع فنانين. الكريم معروف في عنابه هنا، هو خوته الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله. والحاج قلت له شوية انا قال لي والحاج الحاج الحاج منيجر الله يبارك لنا، شرف لينا معنا الله يبارك. كروب اخويا. le doyen des pompiers. le doyen des pompiers، وكان كان فنان يغني شعبي 60، les années 60. ربي يبارك. سعيد خوه كان وطرجي معايا. سعيد هو عجوز. معايا وانا معاه، c'est-à-dire مش ربي وطرجي يبارك. تاعي. بدر الدين. انا عرس نروح معاه، كي عندي انا عرس يجي معايا. بدر الدين. بدر الدين، بدر الشيخ ولا parmi l'équipe دركا، كل جمعه. ربي يبارك. كل جمعه يجي زادر. abonné يا ربي يبارك. اسمح لي جيت بالعربي. يا رحمة يا رحمة إي ورشيد شوي محمد صراحة والله تحب الناس كلها. نحب الناس كلها صح. ولدي يا ربي ذاك الشعب جيت وديت. صح. هذا حضرت له العيش والله حياة. ما كانش مدار في اذاعة في الوطن كما تاعنا حنا، الكل يغنيو هنا في الطابله اول تاعنا حنا. اول مرة نشوف اوركسترا الله يبارك ما شاء الله، قاعدة وصلنا في الجمعة رانا هنا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ça fait plaisir، وسلمنا على الناس الغربة كلهم، سلم بعد نهضروها. بعد نهضروا. زيد زيادة هضرنا له 1000 خطرة. رشيد. قلنا له رشيد كون ما جيتيش انت لابنا ما يجيوش. صح والله قاعدة يعني انا انا ديما نقولها له، والله عندني لم. الشكر له يرجع الرشيد سعيدي، بارك الله فيك. وزيد la grande famille اخويا. زيد حاجة. ça fait plaisir معنا. ما شاء الله ما شاء الله، الله يسلمك. سعيد عجوز ربي ربي يعينك. كي بيريتو وانا نقدر الناس. Oui, c'est un grand monsieur كان يخلي في قصر الثقافه. الله يبارك. يبارك في عمرك، عايش. الله يسلمك. غادي شايف في الاندلس علمهم كل هذا. رشيد بعد ما جا من الصحراء. ايه ما باليش ال parcours تاعو معنا. رشيد تقسم la semaine كمية شوية مألوف. ان شاء الله ان شاء الله. احنا مألوف احنا. ان شاء الله كيف كيف في فاهم عبالك لا حتى انا عاد شفت الغنايه اللي غناها دركا، قال يخدمها في المألوف، جيب الحوزي حوزي. ظالمه ويخدموها في المألوف. من المسايب. فاهم قلت في الشعبي. في المسايب يخدموها في الحوزي. ظالمه انا سمعت ظلمه انا في غناها خروف في الشعبي، يا ربي يبارك. تغنى غنى يتغنى المألوف، يتغنى شعبي يا ربي يبارك. هذا التراث. المالوف ولا الحوزي يتخدم بالالات. بالآلات. مثلا تلقى ثلاثة موندولين، اربعة mandole. البونجوات ما كانش. بونجوات لا. في حسن العنابي، حسن العنابي. لا في غنيت بزاف تاع شعبي قلنا مألوف. bien sûr bien sûr. بصح في الشعبي. عرسي 80 حسن. نزور مع الزايرين، خدمها. الشعبي سهل، الاوركسترا تاعو زوز بونجوات، mandole وطار، وتعمل عرس. او في العرس تاعي حسن. mandole. حسن. تاع زمان. اول الحاج. فيلم يتفيلم حسن عباس، اول فيلم يتفيلم تاع عرسي انا ب 80. الله يبارك. حسن العنابي وعندي الفيلم. الله يبارك. قدور صغير خلاص، قدور ربي. الله يرحمه الله يرحمه خونا قدور. في la cité وين السيطام، في السيطام درت، في السيطام درت، في السيطام. عندهم مصدر تاع السيطان. لا maison مصدر. كي كانت البومبا تاع سكري مقفولة الطريق. طيب مقفول يعطيك. مقفولة كانت البومبا تاع essence تما نحصل انا j'ai profité de l'occasion. قاعدة مسروقه من عمرك. يا ربي. عنابه عنابه. وش نعم فكرني. 81 سبتمبر 81. جيت مع حسن الاسود. شوف 80 جيت تما كي كامل تم، سبحان الله. شوف نقول لك ربي يبارك، انا كاملة حسن. حسن العنابي. والاستعكاي في السقام الكراسة. وانتم مكرمين. ربي يبارك. الله يبارك. الجنازة برك تقول الجنازة تاع بابا. الجنازة برك تاع الوالد تاعو، اقسم بالله سمعنا. نجم نقول لك قريب ما نبينش العدد اللي جا. سمعنا. شوف نقول لك شوف الجمعة مات بابا صبحة العيد، جمعه جمعه وعيد صغير. وعيد صغير. عيد صغير جمعه من الجمعة للجمعة وحنا عزاء، قهوة غدا عشاء non stop. ربي يبارك، خلى الرزق تاعو. خير كبير، خير كبير، خير كبير. ربي يرحمه برحمته. ربي يرحمه، ربي يرحمه. اليوم يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ميرسي. يا سي رشيد. يعطيك الصحة خويا سعيد. الله يسلمك. merci bien، ربي يحفظك ان شاء الله.